ماذا يحدث لجسم الإنسان الذي يقرأ القرآن ولا يحفظه؟ مفاجأة مدهشة. سبحان الله. السلام عليكم مشاهدين الأعزاء. القرآن الكريم نور من رب العالمين، وهو الرحمة العظيمة المهداة للأمة. جعله الله منهاجا شاملا في حياتنا، وجعل تلاوته عبادة، بل جعل في تلاوته أيضا أسبابا للشفاء من مختلف العلل النفسية والمادية التي تعترض المسلم في حياته، فهو الحصن الشامل الحصين للمسلم، وفي تلاوته أعظم أنواع الأجر، وتترتب عليه فوائد عظيمة جدا عندما يواظب المسلم عليها بشكل يومي. ولكن هل تخيلت ماذا يحدث لجسم الإنسان الذي يقرأ القرآن ولا يحفظه؟ هذه مفاجأة مدهشة لك، وهذا ما سنتعرف عليه. ولكن قبل أن نبدأ مشاهدينا، لا تنسوا تسجيل الإعجاب بالفيديو وعمل اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس الرمادي ليصلكم كل ما هو جديد. في البداية، ما هي فوائد قراءة القرآن يوميا؟ صفاء ذهن قارئ القرآن، وذلك لانشغال ذهنه بتلاوة القرآن الكريم، وطمأنينة القلب، وخلو النفس من الهموم. فمهما بلغت هموم المسلم، فبمجرد أن يبدأ بتلاوة القرآن الكريم فإنه سرعان ما يتبدل هذا الهم إلى طمأنينة يجدها في قلبه، وراحة يغمر الله بها نفسه. قوة الذاكرة، وهذه بركة يؤتيها الله من يحافظ على تلاوة القرآن وحفظ آياته، فالقرآن الكريم خير ما تملأ به ذاكرة المؤمن. الشعور بالفرح والسعادة الغامرة، وكذلك تبديد الشعور بالخوف والحزن، فالخوف يكون من الأمور التي لم تقع بعد، والحزن يكون على ما مضى ووقع من أمور سيئة محزنة، وكلاهما يجلب التوتر والضيق في النفس. اكتساب قوة في اللغة العربية من ناحية المعاني والتعبير، وهو سبب للتخلص من بعض الأمراض المزمنة التي ربما يحار معها الأطباء، حيث أثبت العلم أن محافظة المؤمن على تلاوة القرآن الكريم تقوي الجهاز المناعي لديه، فالقرآن له قدرة عجيبة في تغيير بعض خواص الأشياء التي يلامسها صوته. فالماء متى لامست جزيئاته صوت القرآن الكريم تتغير على الفور بعض خصائصه، ويكتسب طاقة علاجية عالية، وهذا أيضا مثبت علميا، بالإضافة إلى أنه سبب في تقوية الإنسان لمداركه الاستيعابية المختلفة، وسبب في بركة الرزق وتعدد أسبابه، وسبب لثبات المسلم في مواجهة محن الحياة وتقلباتها المختلفة. يكتسب صاحبه به قوة في نسيج العلاقات الاجتماعية، وهو تطهير لبيت المسلم من تأثير الشياطين والسحرة، حيث إن البيت الذي يحافظ صاحبه على تلاوة القرآن الكريم تفر منه الشياطين، كالمحافظة على تلاوة سورة البقرة فيه، بالإضافة إلى استحقاق شفاعة القرآن الكريم لصاحبه يوم القيامة، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. ولقارئ القرآن الكريم بكل حرف 10 حسنات، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. حديث حسن. ويستحق صاحب القرآن علو الدرجات في الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. إسناده حسن. ويوجد قصة شهيرة لرجل يقرأ القرآن ولا يحفظه. فكان هناك رجل يقرأ القرآن بكثرة ولكن لا يحفظ منه شيئا. سأله ابنه الصغير: ما الفائدة من قراءتك يا أبي دون أن تحفظ منه شيئا؟ فقال له: سأخبرك لاحقا إذا ملأت سلة القش هذه ماء من البحر. فقال الولد: مستحيل أن أملأها. فقال له: جرب. كانت السلة تستخدم لنقل الفحم، فأخذها الصبي واتجه بها إلى البحر وحاول ملأها،
واتجه بسرعة نحو أبيه، ولكن الماء تسرب منها، فقال لأبيه: لا فائدة. فقال الأب: جرب ثانية. ففعل ثانية فلم ينجح بإحضار الماء، وجرب ثالثة ورابعة وخامسة دون جدوى. فاعترى الولد التعب وقال لأبيه: لا يمكن أن نملأها بالماء يا أبي. فقال الأب لابنه: ألم تلاحظ شيئا على السلة؟ هنا تنبه الصبي فقال: نعم يا أبي، كانت متسخة من بقايا الفحم، والآن أصبحت نظيفة تماما. فقال الأب لابنه: وهذا تماما ما يفعله القرآن بقلبك، فالدنيا وأعمالها قد تملأ قلبك بأوساخها، والقرآن كماء البحر ينظف صدرك حتى لو لم تحفظ منه شيئا. أخي الكريم، فلا تجعل عدم قدرتك على حفظ القرآن مدخل للشيطان ليبعدك عن قراءته. أجلوا صدى قلوبكم بذكر الله. قال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.